شوف هنا، شوف هنا، بزاف ديال الناس كتخسر لهم التلفازه، ومن بعد كيحيدوا التلفازه من السيبوره وكيديوها للمعلم. المعلم كيقول له نهار ولا يومين ولا 3 ايام ورجع دي التلفازه ديالك. من بعد ملي كيرجع عند المعلم كيقول له راه غيرت هاد الكارت ديال l'alimentation، بدلت لك الكارت ديال l'alimentation راه كانت مشات، ولا بدلت لك ديك ال carte mère ديال التلفازه كامله، صوبت هذه، صوبت هذه وغير ذلك. شحال؟ كيقول له 300 درهم او 400 درهم. اذا كانت التلفازه كبيرة يطلب له من 500 درهم حتى ل 1000 درهم. اي غيطلب له من 500 درهم حتى ل 1000 درهم. السيد كيكون درويش مسكين، كيجبد ديك 500 درهم او 1000 درهم او قل او اكثر كيعطيها. من بعد كيجيب التلفازه والتلفازه خدامه. شنو وقع في الاصل في ديك التلفازه؟ كاين شي معالم، الله يسمح لهم، ماشي كل شيء، بعض المعالم ولا كاين منهم بزاف. شنو دار ديك التلفازه؟ التلفازه تحرق فيها غير هاد ال fusible. كما كتشوفوا هذا ال fusible كيكون في الكارت ديال l'alimentation. كما كتشوفوا هذا هو الكابل ديال l'alimentation، وهذا الزر اللي كتشوفوا bouton كنطفيو التلفازه وكنشعلو، وهذا ال fusible بحال هذا اللي كتشوفوا دابا في الصوره. هذا ال fusible اللي كتشوفوا فيه العيار ديالو 10 امبير. كل جهاز الكتروني والعيار ديالو. هذا ال fusible الوظيفة ديالو هنايا كيحمي هاد ال carte électronique اللي هي الكارت ديال l'alimentation ديال التلفازه، كيحميها من les courts-circuits، يعني من les courts-circuits الداره القصيره، يعني من غادي يتلاقى phase مع ال neutre او يتلاقى ال plus مع ال moins، حيت هنايا راهم حولوا من التيار المتردد حولوا للتيار المستمر، يعني من ال AC حولوا لل DC باش يغديو ديك ال carte mère ديال التلفازه. كما قلت لكم هاد ال fusible كيحمي هاد الكارت ديال l'alimentation من les courts-circuits او من التيار الزائد، وكيحميها حتى من la tension، مثلا تجي شي tension كبيره. كما كتشوفوا في اي جهاز électronique كتلقاو 220، 230، 240 مثلا، يعني la tension ال max هي 240، مثلا تجي 260 او 270 فولت، هذا ال fusible فيه واحد السلك الداخل رقيق غادي يتحرق sur place باش يحمي هاد الكارت ديال l'alimentation. كما كتشوفوا في هذا ال fusible اللي كاين هنا في هذا ال carte électronique، ها هو هذا ال fusible محروق. كما كتشوفوا ها هو محروق. الى تيستيناه بال métrix كما كتشوفوا غادي نلقاوه محروق. هنايا خصكم تشريو métrix باش تسيو. ها هو محروق، ها هو ما خدامش. كما كتشوفوا ما خدامش. الا جبنا هذا اللي مزيان، الا جبنا هذا اللي جديد غادي نلقاوه خدام، ها هو خدام. كما قلت لكم راه كاين شي معالم راه ما كيخافوش الله نهائيا وكيستغلوا الضعفاء. راه كيكون غير هذا ال fusible المحروق الثمن ديالو 2 دراهم، وبنادم كيصدق مخلص 300 درهم او 400 درهم. واخا يخلص غير 70 درهم او 80 درهم راه بزاف عليه، حيت هذا ال fusible الثمن ديالو درهم او 2 دراهم. الاخوان هذه نصيحه، اي واحد يعني التلفازه طفات، يعني تصوطات، يعني يحل التلفازه، يحيدها من السيبوره ويحط واحد المانطه في الارض ويقلب التلفازه، يعني l'afficheur تشوف في الارض باش ما تهرسش التلفازه. راه عندها غير ستة ديال les vis. حلوا التلفازه وفيريفيو هاد ال fusible. الا لقيتوه محروق فتشوا غير في الاجهزة الالكترونية اللي عندكم، تحيدوا منها هاد ال fusible وتروبلاسيوه، هاد التلفازه خدامه. الاخوان راه ماشي غير التلفازات اللي فيهم هاد الفيزيبلات، راه اي جهاز électronique عندكم في الدار راه غادي تلقاو فيه هاد ال fusible. مثلا ثلاجه، الثلاجة راه فيها واحد ال carte électronique، واحد الكارت ديال l'alimentation، يعني راه فيها هاد ال fusible كيحمي هذيك ال carte électronique. وكاين ماكينة الصابون حتى هي فيها واحد ال carte électronique، تلقاو فيها هاد ال fusible في هذيك الكارت ديال l'alimentation، فيها fusible باش يحمي ديك الماكينة الصابون. كاين lave-vaisselle، كاين numérique، يعني اي جهاز électronique عندكم في الدار راه فيه هاد ال fusible. اخوان كما كتشوفوا في هذا ال fusible، يعني راه كل fusible والعيار ديالو. كما كتشوفوا في هذا ال fusible فيه واحد السلك رقيق لداخل بحال هذا. كما كتشوفوا سلك رقيق، يعني كل سلك والعيار ديالو. كاين السلك ديال 1 امبير، 2 امبير، 3 امبير، 4 امبير وغير ذلك. يعني هذا السلك منين كيدوز واحد le courant كبر منه، مثلا كيكون fusible ديال 2 امبير، كيدوز واحد le courant يعني كبر ما كيخليهش يدوز، يعني هذا ال fusible كيقطع وهذا السلك كيدوب في ال place، ما كيخليش ذاك التيار يدوز لديك الكارت ديال l'alimentation باش ما تحرقش. الاخوان الطريقة باش تعرفوا واش ال fusible محروق ولا ما محروقش، كما كتشوفوا في هاد les fusibles اللي عندهم اللي بزاج، راه كتشوفوا واحد السلك يعني متصل، يعني غادي متصل، يعني راه ما محروقش، او تستعملوا métrix. وهاد الفيزيبلات اللي بالبيض كما كتشوفوا يعني ما فيهمش الزاج، يعني ما كيبانناش داك السلك، غادي تستعملوا métrix، يعني شريو métrix بحال هذه كما كتشوفوا وتعبروا fusible بحال هذا. غادي نعبروه، هي كتصوني، يعني هذا ال fusible راه خدام. غادي نجيبوا هذا، كما كتشوفوا هو هذا محروق، هو ما خدامش. اخوان، وصلنا للنهايه. ما تنساوش تبارطاجيو هاد la vidéo باش هاد la vidéo يوصل لناس اخرين باش حتى هما يستافدوا، وما تنساوش تفعلوا ذاك الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد. حتى الصفحة ديالي ديروا متابعه باش يبقى يوصلكم الجديد. كثروا لنا في les likes و les commentaires. كان معكم مغلي الكتريكال وشكرا لكم.